ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ النهارده معانا 3 اصوات جداد في اللغة الانجليزية. تابعوني. الصوت عندنا هنا يا اصحابي الاو اي. الاو اي بيتنطقوا بيعملوا صوت او، زي كلمة جوت. بطول فيها، ما بقولش او، لا بقول جو اوت جوت، يبقى او، يبقى بيعملوا صوت او. طيب كلمة ايه تاني؟ زي كلمة كوت. كوت. زي كلمة ايه تاني؟ زي كلمة بوت. بوت. يبقى الاو ايه يا اصحابي بيعملوا صوت او، بيعملوا صوت ايه؟ او. طيب تاني صوت عندنا بقى يا اصحابي صوت الاي اي. الاي اي. الاي اي بيعملوا صوت زي صوت اي. اي. تعالوا نشوف مثال زي كلمة ميل. ميل. طيب ايه تاني؟ زي كلمة رين. رين. ار اي ن، يبقى رين. طيب نشوف كلمة كمان زي كلمة ويت. ويت. طيب تالت صوت عندنا يا أصحابي صوت الاي اي. الاي اي بيعملوا صوت اي، زي كلمة باي. زي كلمة لاي. زي كلمة داي. يبقى الاي اي يا اصحابي بيعملوا صوت اي، زي كلمة باي لاي داي. طيب يقفوا جنب بعض بيعملوا صوت جديد، زي الاو اي يعملوا صوت او. او زي كلمة جوت كوت بوت. طيب الاي اي بيعملوا صوت ايه. ايه زي كلمة ميل رين ويت. طيب الاي اي بيعملوا صوت اي، زي كلمة باي. باي هنا البي هتطلع هوا، مش بي، لا بقول بي، يبقى باي لاي داي. وبكده نكون اتعلمنا 3 اصوات جداد في اول جزء من سلسلة الصوتيات. ما تنسوش يا اصحابي اللايك والشير والسبسكرايب. السلام عليكم.